الحمد لله مفيد العدل والإحسان، وسبحان من خلق الإنسان وعلمه البيان، وتبارك الذي رفع السماء وخلق الأرض ووضع الميزان، وأشهد أن لا إله إلا الله وكل شيء عنده بمقدار، وأشهد أن محمدًا رسول الله نبي الله المختار، وعلى آله وصحبه الثقات الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن في التقوى ثواب الدارين وحصول الخيرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. عباد الله، من تدبر الكتاب المسطور ونظر في الكون المنظور وجد أن الأسس الذي قامت عليه السماوات والأرض هو العدل. وما أدراك ما العدل؟ العدل الذي لا غنى عنه في كل شيء، العدل الذي يحتاج إليه المخلوق في علاقته بخالقه، العدل الذي يحتاج إليه الإنسان في تعاملاته مع نفسه، العدل الذي يحتاج إليه الإنسان في تعاملاته مع أهله، العدل الذي يحتاج إليه الإنسان في تعاملاته مع الناس، العدل الذي يحتاج إليه الحاكم في تعاملاته مع المحكومين، العدل الذي يحتاج إليه المحكومون في تعاملاتهم مع الحاكم. ولما كان العدل على هذه الصفة من الأهمية، كان خطاب الله العظيم للمخلوقين: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. أيها المؤمنون، من تدبر قول الله جل جلاله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وجد أن الخطاب جاء وكأنه يخاطب به الإنسان في وقت تلاوته أو سماعه أو تذكره لهذه الآية، مشعرا ذلك أن ربنا تبارك وتعالى أراد منا أن نستحضر هذا الأمر في كل زمان ومكان وعلى كل صورة وحال. ومن المأمورون؟ لم يذكر المأمورون، لأن هذا الأمر للمخلوقين جميعهم، وكل واحد منهم مطالب به على قدر المسؤولية التي هو فيها. فعدم ذكر المأمورين لفظا فيه إشعار وتنبيه أن الخطاب متوجه إلى كل واحد، وكأنه على حدة ليكون اهتمامه بهذا الأمر غاية الاهتمام. والعدل هو المساواة بين الناس في الحكم، وليس الحكم هو حكم الحاكم أو القاضي فحسب، بل إن تصرفات الإنسان على اختلاف مستويات المسؤولية هي أحكام، فإن الحكم هو النسبة التامة بين شيئين، وليس أدل على ذلك من قول الله جل جلاله مخاطبا العباد: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. عباد الله، لقد صور لنا القرآن الكريم العدل أحسن تصوير، فالعدل الذي هو قيمة معنوية قربه القرآن الكريم إلى الأذهان في صورة حسية، وليس بعد تصوير القرآن من تصوير. ومن أصدق من الله حديثا، ومن أصدق من الله قيلا. فالعدل في تصوير القرآن كالميزان، وما أقرب الميزان إلى الأذهان. فعدم العدل تطفيف، والتطفيف بخس صاحب الحق حقه أو أخذ الإنسان أكثر من حقه، وهذا هو المعبر عنه بالحقوق والواجبات. فعدم أداء الواجب تطفيف، وبخس الحق تطفيف. وما حياة الإنسان إلا حق وواجب، والتطفير صور لا صورة واحدة تختلف باختلاف الزمان والمكان. ومن رجع البصر كرتين إلى قول العدل تبارك وتعالى:
ويل للمطففين. أدرك عظم المسؤولية وعرف حقيقة التكليف، ووضع بين عينيه هدي النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فاتقوا الله عباد الله واعدلوا، هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.